صفة كانت هتحرمها من التمثيل اتفاجئت برد فعل جوزها لما فتحته إنها عاوزة تمثل، ما بتعرفش تنام من غير عشاء وعادة مخليها محافظة على رشاقتها. موقف مؤثر للزعيم عادل إمام مش قادرة تنساه، نصيحة غيرت حياتها كلها. الكلام عن مي عمر اللي دايما محيرة الجمهور بجمالها وأدوارها الجامدة. يا ترى إيه رد فعل محمد سامي لما صرحته إنها عاوزة تمثل؟ وإيه الموقف المؤثر اللي عمرها ما هتنساه للزعيم؟ إيه الصفة اللي كانت هتحرمها من التمثيل؟ كل الأسئلة دي وأكتر هتلاقوا إجاباتها جوه الفيديو ده، بس ما تروحوش في حتة تانية. جمالها وسحرها مش بس وقعوا جوزها المخرج الكبير محمد سامي في حبها، ده كمان الجمهور اللي اتعلق بيها من أول طلة ليها على الشاشة، خصوصا في دور شهد اللي على الرغم من إنه كان على الورق دور صغير لبنت بتحب البطل من طرف واحد، بس مي عمر قدرت بروحها الحلوة وشقاوتها تعلم مع الجمهور. واللي ما يعرفوش كتير إن مي عمر كانت عندها صفة كانت هتحرمها وهتحرم جمهورها من طلتها الحلوة على الشاشة. الصفة دي هي الخجل اللي بسببه مي دخلت إعلام وقالت مش مشكلة أحقق حلمي ورا الشاشة، بس حب مي للتمثيل كان أقوى من إحساسها بالخجل. وفي يوم كلمت جوزها محمد سامي وقالت له أنا نفسي أمثل وعارفة إنك مش هتوافق، بس مي اتفاجئت بمحمد بيقول لها مش هوافق ليه؟ زي ما أنا ليا طموح أنت كمان ليكي طموح، وأنا هقف في ظهرك وهدعمك، بس أنت خدي كورسات وتعلمي تمثيل. وفعلا محمد سامي وفى بوعده لمي ورشحها لمسلسل حكاية حياة مع غادة عبد الرازق واللي كان من إخراجه. بس مي عرفت تطور من نفسها لحد لما جات لها الفرصة ومثلت مع الزعيم عادل إمام في عفاريت عدلي علام. وفي أول يوم تصوير حصل لها موقف مؤثر مع الزعيم ما نسيتهوش في حياتها كلها. مي في اليوم ده كانت متوترة جدا واتفاجئت بباب أوضتها بيخبط وزعقت وقالت مين، فلقت الباب بيخبط تاني، فتحت لقت الزعيم في وشها بيبارك لها على أول يوم تصوير وبيتمنى لها النجاح في الدور بتاعها. مي اتأثرت بالموقف ده، ازاي الزعيم بجلالة قدره جاي بنفسه يطمنها في أول يوم تصوير ليها معاه، والزعيم كمان نصحها في اليوم ده نصيحة حطتها حلقة في ودنها وقال لها إن اللي واخد الفن كمهنة عمره ما هيعرف يكمل فيها، أما اللي عنده شغف للفن هو ده اللي هيعرف يكمل. ومن اليوم ده ومي دايما بتحاول تطور من نفسها وتمثل كل الأدوار الجديدة عليها. التمثيل والشهرة ما قدروش ياخدوا مي من بيتها وولادها، بالعكس هي ست بيت شاطرة وإيديها تتلف في حرير. لما محمد بيشتغل بتهيأله جو مستقر يساعده على الشغل، وده خلى محمد يعشقها ويشوفها الست المثالية ليه. أما بقى عن سر رشاقتها اللي اتعرفت بيه من أول ما ظهرت، فده علشان مي عندها عادة ساعدتها في ده من غير مجهود، وهي إنها أصلا ما بتحبش الحلويات. ومش بس كده، مي عندها الجيم شيء أساسي ومهما حصل ما بتبطلش رياضة. عندها عادة غريبة من غيرها ما بتعرفش تنام، وهي إنها لازم تتعشى، ولو في يوم حاولت تغصب على نفسها إنها ما تتعشاش ما بتعرفش تنام. ما بتحبش ترد على الانتقادات اللي بتتوجه لها، بتقول دايما إن شغلها هو اللي بيتكلم عنها. جبرت بخاطر بائع متجول كبير في السن وهي خارجة من عزا، وده لما شافته بيبيع مصحف وصممت تقف تكلمه وتشتري منه، مع إن هي وجوزها محمد سامي كانوا مستعجلين.